واحد الكيكه ديال النخاله اللي كتجي زوينة وصحية. غندوزو نشوفوا الطريقة ديالها. عندنا هنايا ثلاثة ديال البيضات، غنضيفوا معاهم شوية ديال الملحة وشوية ديال القرفه، واحد sachet ديال ال vanille، نخلطوا، واحد الكاس ديال العنبه ديال الزيت، واحد yaourt ال vanille اولا السائل اللي بغيتو اللي عندكم موجود. غنضيفوا شوية ديال العسل، غنحليو بالعسل. اللي ما بغاش يدير العسل يدير كاس ما عامرش ديال السكر اولا نص كاس، يعني على حسب الحلاوة اللي بغيتو. وغنضيف واحد الكاس ديال العنبه ديال الدقيق، وغنضيف هاد الحمامر اولا النخاله، الكاس الاول، غنضيفو الكاس الثاني، وغنضيف واحد جوج خمارات، وغنضيف واحد معلقه كبيرة ديال الخل. صافي، غنخلط هاد العناصر مزيان وغنديروها في ال moule، غنديروها في الفران شاعل على 180 درجه، شاعل غير من التحت حتى تحمرنا، عاد تشعلوا ليها من الفوق باش تحمر. هذا هو الشكل النهائي ديال la tarte ديالنا ديال النخاله وبلا سكر. كنتمنى تجربوها بالصحة والراحه.